السلام عليكم شباب. هذني تخريج عندنا، مو تخريج، عندنا فرخات نريد نخرجهن. زواج الهومر يا شباب. نزل هذا الرمادي، يعني نزل سويته طيارة من 7. هسه الساعة بيش؟ 10:14. ما حبيت اصور، ما بيه. وهذا غلط وطلعته، ما ندخرج، ما ندخرج هذني. وهذا طلع نبص من يمه. شباب انا هسه شباب انا خوفني بهاي السودة، هاي عودة مال موسعة باب مكسورة منها يا جبتها، خوفني بهاي. بعدين صغور شباب طينة، بس تخريج طير هيك عمر احسن. اهم شي زاجل ما شاء الله. اهم شي تخريج طير هيك يعني عمر حلو، يصير حلو نبه. شباب خلينا ننزل عاد هسه، معنا ننزله بالسطح ونرد الصعيد، ننزله بالصعيد لحد ما يقوم يطيرن. الرمادي رزق تعب، هذا من يتعب يلزق. شباب هذا هسه هذا ما يطير، هذا ما يطير. يقولوا لي ليش ما يطير هذا؟ لان هذا اخوياه، هذا لا مو اخوياه. تعب فترة هذا محجل، ترى ما حجل. شوفنا من يكون محجل ما شاء الله ما شاء الله. نوصل نوصل الى محمد ولا ال محمد. شباب جاء اخوي يمه هسه عاد قبل. شباب وين وقف؟ ما شاء الله. اللهم صل على محمد ولا على، اللهم صل على محمد ولا ال محمد. ما عندي شي شباب وياهم بعد. ها شباب صعد على اخوه. ايه بعدين صعد يم اخوه، هذا ما عنده شي يضير بعد. هذا لو صعد هناي، صعد هناك، صعد هنا، صعد على السقيفة، صعد هيج، راح هناك، طار ورجع، نزل بالسطح يصعد. هذا كل شي بعد ما عليه. هذا بعد ميك انت عليه صدر، ميك صدر بعد.